اللغة إلا ظنيتوا روسكم ما غاديش يحاربوكم راكم غالطين. اللي خص الآن اسمه الأمازيغية تكون أما وزارة خاصة بالتعليم ديال الأمازيغية ولا اون ديريكسيون كبيرة خاصة بالنسبة للتعليم ديال الأمازيغية. على شحال هادي باش تقرر باش اللغة تدرس وداك الشيء، ولكن غادي يلعبوا دخلها هنايا خرجها هنايا وغادي يعملوا جهدهم باش ما تكونش. ولكن دابا المشكل ديال الأمازيغيين بنفسهم، حنا في بلادنا وحنا كاع اللي في بلادنا خونا يظن راسو عربي ولا يظن راسو اسبانيولي ولا يظن راسو يهودي، حنايا اخواننا اللي في المغرب اللي خص هي الاحترام يكون كامل، تنحترمهم يحترمونا. اللي ضد التمازيغ تشغلوا هذاك يكون ضد التمازيغ، ولكن يقلنا عليه على خلا مسنا غادي ندخلوا فيه. وكثر من هذا الشيء هذا اللي منعجه ياكلوا الدب. يعني شنو هو التقدير ديالك للسياسه اللي تبعتها الدوله حتى الان في التدبير ديال الموضوع ديال الامازيغيه؟ ما تهدر ليش الملاحظات ديالك؟ يعني ما تهدر ليش على الدوله، هدر لي على الملك. بالنسبه لنا الملك هو اللي الملك عطى يعني عمل قرارات تاريخيه، ولكن التدبير ديال هذا الموضوع في المؤسسات في لي زانستيتيسيون كل حاجه غادي تشد موضعها. الا جيت اليوم نقول لك هكا وهكا غادي نغلط يمكن. اللي كاين هو الا عندها اولادها بحالك ويقوموا بالواجب ديالهم بحالك. على حنايا وجدنا لكم وصلنا الخبز للفران، دابا انتم اللي تعملوا العرس. وخص الشباب ديالنا يعرف هذا الشيء هذا يحل نفسه. حنا ما عندنا عدو في المغرب يهضر بالعربيه ولا لا يهضر بالتمازيغ ولا اسمه، حنا اخوان. ولكن بالنسبه للثقافه وبالنسبه للمستقبل ديالنا وبالنسبه للتاريخ وبالنسبه للواجب ديالنا خص تمازيغ هذيك تمازيغ بكل معنى الكلمه.